خالي نعلى على والدي. خالي تدري ايش سوى بيوم عاشوراء؟ هسه تذكرتها بهاي الايام اللي كنت اسمع بيها، والله رجفت. ولا كنت صغير يعني ما اتذكر، بس يعني اتذكر ان تزوج خالي بيوم عاشوراء. بيوم عاشوراء تزوج، يعني 10 محرم. نعلى على والديه. الله يثبتنا وياك، والف رحمه على والديك. ابوس القاع اللي انت تمشي عليها، انت والامام علي والنبي. وشوف خلي يسمعون نعلى على والدي. وهاي اذا تنزلها تقول لهم هذا الملعون يلعن، لان انا كنت ملعون. الله يسامحني على هاي السنين، الله يسامحني على هاي السنين اللي فاتت. ممكن كنت اوقف. ملعون؟